السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نهاركم زين، نهاركم اخضر، كي راكم دايرين الحباب؟ راكم غاية الصحة مليحة. الله غالب ما ديروش عليا، قلت لكم la voix اليوم راها عيانه، سمحولي. هنايا جبت لكم عقده تاع الحريره ولا الشوربة ولا يعطيك الصحة حبيبتي. هذا رمضان تجيك الحريره هبال هبال بالهبال، ولا jumbo تاع الحريره ولا كما الدرسه ولا كيما شفتوني هنايا. بدينا القزبر تاعنا ولا الحشيش مقطفه ولا كيما تسموها سموها، جبته غسلته ونقيته وفرزته. وهنايا عندي les épices تاع اللي نخدم بهم للحريره، فيها كركم، سكنجبير، فلفله حمراء، الحرور، شوية ملح، كما قال لك المساخن، يعني كيجوا شابين فيها. المهم انا درت كمية قليله هنا عندي، ومن بعد على حسب الكمية اللي كانت عندي، ومن بعد ان شاء الله راني نزيد نعاود. يعني هكا توفري على روحك حبيبتي ديك الدق وذاك الوقفة وديك الاخر، تخدميهم في ليل تاع تصيبيهم واجدين، طيبي حريرتك ولا شربتك، تقيسي وحده كما قال لك كعبه ولا بوله ولا كما سميها حبيبتي، وتريحي على روحك، ماشي كل يوم تنقي في الثوم، كل يوم تواسي كل يوم. وهنايا جبتها لكم بهذه الطريقة شابه شابه شابه، شنو نقول لكم الحباب، درتها العام اللي فات وراني نعاود نبارطاجيها معكم هذه السنة بالشحمه تاع الكلوه، يعني بالشحم تاع الخروف، الشحمه تاع كي تروحي عند ال boucher يقول لها ال boucher يعطيها هذا الشحم تاع الكلوه، يعطيه باطل، قول لها اعطيني الشحم تاع الكلوه. هنايا كيما شفتوني درت في ال hachoir تاعي القزبر قبل ندرسه شوية نخفه، يعني قطعت له هذوك الشطوط الكبار تاوعه، خليت غير هذيك الكمية الصغيرة. ومن بعد نجيبوا الثوم والشحمه تاعنا، بهذه الشحمه تجيك فيها هذيك الليدام الاحمر. شتو الحريره كي تكون ميدمه هذاك الليدام يعطيها هذاك الشحم، mais البنه ما تكونش فيها بنه الشحم، صدقوني روعه. هنايا درت كان عندي شوية تاع ثوم مع هذاك قلت لكم هذيك الشحمه، يعني كانت عندي كمية قليله، خدمت غير كمية قليله ماهوش ياسر. دروك انا مهم وريت لكم الطريقة تاعي اللي نخدم بها انا في رمضان، ما نضليش كل يوم اختي جبدي الثوم، جبدي راس الحانوت، جبدي ذيك جبدي ذيك، نضلي حاط على روحي. طيبي حريرتك، طيبي الاخر وقيسي وحده وصاي، هذا مكان. يعني كتسهلي surtout كي تكوني موجده حبيبتي الصوالح تسهلي على روحك كيما هكا، بزاف صوالح يكونوا ساهلين. هنايا درت les épices تاوعي، يعني طحني كلش في كلش، ومن بعد زيدي معاهم. انا قلت لكم درت الملح، يعني المكون الاساسي حافظ هو الملح، ما الصوالح ما يخسرولكش. وزيدي معاهم هنايا شوية تاع زيت، هنايا الزيت عينك هي ميزانك حبيبتي، تبداي على حسب الكمية قلت لك اللي عندك. انا بديت ندير غير بشوية، ومن بعد زيدي فيها مغرف تاع طوماطيس تاع قوطي. انا هنا درت لكم قلت لكم عندي كمية قليله برك، يعني ما خرجتليش هذه الكمية بزاف، ما عمرتليش شي كنت باغية. انا موافقة نخدم كما قال لك 30 حبه، تجيني هي والشهر direct حبيبتي، نضليش نلعب. ها والله الوقفة حبيبتي شي قدو، كل يوم تنقي في الثوم، كل يوم تدرسي، كل يوم تجبدي دوك البواقي حبيبتي، وتضلي تجغلطي وتحطي ولا لا حبيبتي ما تضليش تجغلطي. هيا نوضي تشوفي ديري عصابة حبيبتي، هيا والحبيبات اللي عندك نوضي جيبيهم. surtout قلت لك تكوني موجده صوالحك، يعني الطياب يجيك ساهل اصلا ما تعجز. انا كيما انا وحده فنيانه عزيانه، يعني commencé في صوالح كاع واجدين قسما بالله ما نديرها. ها بنيه، ها يا خالتي، ها ما ديروش كيفي، نوضوا تعاونوا وديروا في رحبه. كيما هكا تكوني عاصره الليم ولا الاخر، عمرك غراف تاع ما بردي حبيبتي وديري العصير تاعك، يعني هاو ساهل ماهل. هنا العقدة تاعك دير طيبي شوربة ولا حريره قيسي فيها وحده، هاي جاتك بنينه. وهذه درسها بنينه بنينه، شتي نقول لكم، يعني انا قلت لكم نستعملها دائما، موالفه نديرها مكعبات كل خطره وكيفاه نديرها. هذه الخضرة درتها في هذا ال glaçon، يعني ما خرج غير قد حبه صغيرة، درتها في هذا ال glaçon papier cellophane ما كانش عندي حبيبتي، راه كلشي كامل لي. ديري شكاره حبيبتي ولا ديري حيه ولا شوف كوريهم ولا كيما بغيتي ديري لهم، العبي بهم. المهم ديريهم في بوقه كاع ضربه وحده، تبغي هكا كيما نقولوا يبقى لك نهار رمضان، ديريهم توجديهم وتحطيهم في بوقه، تحطيهم في الجدان تحت، يعني ما يخسروش. انا راني وجدتهم شوية بكري، obligé عليا نحطهم في ال congélateur. ديري تاتا زيت حبيبتي، كوريهم لما عندك لا ليمون ولا حاجة، غير كوري حبيبتي وحطي في ال congélateur. من بعد شوفوا كيف تخرجيهم. قد حبه صغيرة، مش بتكثر، ما تكبري الحبة، ما على حساب افراد العائلة تاعك، على حساب المرميطه حبيبتي تاعك، والاختيار هو يرجع لك. المهم قلت لكم الحياة في البنه ماشي في كما قال لك في الديكور. ها بني يا حبيبتي، انا كيما شفتوني راني وجدتها، درتهم في ال congélateur يشدوا رواحهم شوية، ومن بعد حبيبتي هكا ديريهم في bocal، ديريهم في سكريه، ديريهم في une boîte porte-manger، حاجة اللي عندك ديري فيهم. وخاطر حبيبتي غير الحبة حطي في قدرتك. هذه العقدة حتى كي طيبي كاع الحريره تاعك توجديها باه تقيسي هذو الحبات. انا ها وين اختي كي داروا هم خرجوا درتهم، شوفوا تاع ال glaçons كيفاه خرجوا قد حبه تاع جامبو. يعني انايا هنايا في هذه الكيفية كان اللي يستعمل الجامبو، انا ما درت والو، يعني درت طريقه اقتصادية، يعني ما فيها والو، ما فيهاش مكونات حافظه ولا يعني تاع الدار، الصوالح تاع الدار. درتهم في هذه السكريه هذه اللي تدخل في ال congélateur، يعني بالطبع ما تتهرش، وخليت بلعي عليهم، يعني كراها معقمه، نخدم فيها الثوم، نخدم فيها كاع الصوالح، وبلعت عليها ونديرها في ال congélateur ونخليها دروك. هنا من بعد كي نزيد دوك نزيد نعمرها، يعني هنا جاتني قليله ما همش الكميات، خاطرش انا استعملتها لهذو الايامات غادي ندي منها، مادامني ندير شوربة وحريره انا غادي ندي منها. وهنا وجدت معكم la chapelure، يعني حمصتها في الكوشة ورحيتها انا ما نبغيش ديك، ما بغيتهاش مرحيه كاع، مرحيه تاع بودره. هنا رحيتها غير بالسكرفاج، يعني بالسكرفاج باه نبغي هذوك في هذوك شغل تجي هكا مواسيه في هذوك الحبيبات شوية خشن. وهنا حبيبتي هذه حبه طيبة ننصحكم بها النهار الاول تاع رمضان تخدمي بها حبيبتي، تجيك الماكلة طيبة كيما لاله طيبة. حبيبتي راكي كي نقول لك لاله مولاتي، شنو نقول لك، ربي يطيب ايامكم ان شاء الله. انايا في القدرة تاعي كي نرمي، يعني الاولى حاجة الاولى ندير حبه طيبة، يجيكم نهار شباب، يجيكم الماكلة طيبة. même هذه الوصفة كانوا يخدموا فيها في العراس، تجيهم الماكلة بنينه، شتي ريحه العراس وتجي تقول لك، يقول هكا يفوت علينا نهار شباب وبنين. شنو نقول لكم، ربي يطيب ايامكم ان شاء الله. وكما قال لك هنايا الوصفة تاع كي كملت خدمت الشوربة، يعني وخدمت كما نقول la purée في ال moule الاسطوري، جات الله الله مقلشه، يعني ماهيش la purée عادي. كاش نهار ان شاء الله هادو الوصفات ملاح رمضان يجوا خفاف ظراف ما شاء الله. نقول لكم شهيتكم خياتي في الجنة، صح عواشركم. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى ان شاء الله، في روتين واحد اخر. على بالي راني retard شوية، mais الله غالب، هذه هي شوفوا هنا كيفاه جات هذه la purée. يعطيكم الصحة حباباتي، تهلاو خياتي في رواحكم، نقول لكم مع السلامة ونخليكم مع هذا الصور كما قال لك الرائعة الرائعة. صحة عواشركم، تهلاو لي حباباتي في رواحكم، ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم وربي يحفظكم. وشكرا شكرا للمشتركات الجدد تاوعي، وشكرا شكرا للمشتركات القدام تاوعي. صحة عواشركم الحباب.